خلها يا فيصل فيصل. اربطوا الأحزمة، أطفئوا الأنوار، أنصتوا جيداً، افتحوا أعينكم لما سترونه وأذانكم لما سيقال. ستغلع الطائرة، فلنبدأ. سنحكي قصة عنوانها ملحمة واكتساح، أبطالها نجوم سطروا لهم في قمم الإبداع قصة. مضى الكثير، الكثير من فحو القصة، وبقي القليل. لا يكتمل نسجها إلا بمزيد من التألق المعهود من نجومها. لم تتوانى عزائمهم ولم تكل أرواحهم. اليوم ضحكة وغدا أسى. وبين أمس مضى ويوم أتى، دهشة إنجاز. هنا البزنس. قصة التي نظمها مبدعون وتألق في تدشينها وعطائها جمهور مبهر. وها نحن نقف اليوم بكلمات الثناء ودهشة السرور وفرح التألق والعطاء. لا تكل عزائم نجوم الحكاية، ولا تتوانى أرواحهم المعطاءة، ولا تأفل شمس إبداعهم. تجدد، تألق، وتميز. كل يوم قصة إبداع، وفي ختام كل أسبوع تودع سماء حكايتنا نجما. البارحة كانت جميلة، رجوعه كانت أجمل، لكن وداعا يا مهند بفردان، بالتوفيق. خطوات الأمس التي بدأت اليوم توشك على الانتهاء، وقد ترك نجومها أبهى الأثر، والإبداع الفريد لا زال ولن يأفل. تكاتف الإخوة، تآلفهم كما تآلف الأهل. فمعهم يكتمل الأنس وتنجلي الأحزان. ويقصر الزمان وتطيب الأحوال. وحتى مع مرور الأيام وتطاول الزمان، سيظل من بيننا ألفة موصولة، دهرا سرمديا. ونحن رحبي الذراع واسعي الصدر، نحمل الولاء في صدورنا ومحبة زاخرة لبعضنا البعض، ونبقى إخوة ثابتة الإخاء. واقعيتنا على الواقع جميلة.